السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا اليوم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الكيش او لا الكيش. وصفه بالخضره كتجي رائعه البنات. غندير جوج اشكال، غادي ندير بلي سيبينا، وغندير الاخرى بالبطاطا والجبنه. هنا نقادو العجينه. غنحتاجو للعجينه الدقيق، الزبده، صفر ديال جوج بيضات، كاس ديال الماء بارد ومليحه. هنا درت البيض، درت 4 الكيسان ديال الدقيق البنات. غندير فيهم داك الصفر ديال جوج بيضات، كاس ديال الماء بارد البنات، شويه ديال الملحه. هنا درت 350 غرام ديال الزبده. الزبده ما دايبهاش، ولكن شتها شويه لان بغيت نديرها بيتيه. خصني نقدر انني نديرها ندعكها باش نخلطها مع الدقيق. الا كان عندكم بيديروه بالماكينه اولا بداك الروبو ديال العجينه، كديروا الزبده جامده، تديروها قاصحه من الثلاجه. هنا كندير ديك الزبده، كنحاول انني هكذا نخلطها شويه، ندعكها شويه بيتيه. كنبدا ندير الدقيق بشوي بشوي، نبدا ندخل الدقيق ونجمع ونخلط. كيف العاده حنا ما بغيناش نعجنوها، ما بغيناش نتلكوها، غير كنخلطوها بهذه الطريقه اللي كندير انا دابا. نبقاو ندخلو الدقيق بشوي بشوي نجمعو غير هكا بصبعكم. صافي، ها هي كملات. غادي غنقسمها على جوج، غتعطيني جوج. غنديرها في بلاستيك غذائي. شتي، غنحاول نبسطها واحد شويه. وغنكلكمها في هذاك البلاستيك الغذائي مزيان، وندخلها للثلاجه تسرح واحد 30 دقيقه. نفس الطريقه غندير على الكره الاخرى. صافي، ملي فات 30 دقيقه خرجت العجينه ديالي. كندير الدقيق فوق ديك الطاوله العمل فين غنطلق العجينه باش ما تلصقش ليا. صافي، هنا كنطلقها شويه بالمدلك حتى تكون كبر من الدائره ديالها، كبر من الدائره ديال المول اللي عندي فاش غادي اولا داك هذاك فاش غادي ندخلها. طيب صافي، كنقطع كنلويها هكذا على هذاك الدلاك وكنديرها هنا. في بعض الاحيان تتقطع، الا تقطعت لكم ماشي مشكل. انا كنبدا ندخلها، شتيها كندخلها لداخل بتجي مغطيه كامله، ومن الجنيبات كنقرصها غير بيديا
هذا عندي هذا المول عنده جوج الحاشيه، كاين المول الاخرين اللي ما فيهمش هذيك الحاشيه، كتجي حسن كاع كتقطعي داك الحاشيه اللي شايطه من الفوق كامله الا كان ما عندكش فيه ديك الحاشيه. هنا كنتقبوا داك الداخل ديالها بالفرشيطه صافي. كندير نفس الطريقه الاخرى صافي. تنقبطها من بعد تنخوي فيهم شي حاجه باش يكونوا يتقالوا من الداخل باش ما يتنفخوش ليا. كندير الرز ولا اللوبيا ولا اللي عندي. انا درت الرز صافي. كندخلوهم يطيبوا البنات. هنا درت مقله درت فيها شويش ديال الزيت النباتيه سخنات. غندير فيها البصله نشحرها. البصله غنحتاجها ليهم بجوج، هما هادو طابو خرجوا صافي. ولا وحده تنفخات لي واحد شوي لكن ماشي مشكل. هنا غندير البصله نشحرها. هنا البنات داكشي اللي غنحتاج للعماره. عندي هادي ديال الزبينه غندير معها 4 ديال البيضات. درت هنا مطشه وحده وهنا درت هاد الكاشير غنقص نديرو ليهم بجوج. بالنسبه للاخرى حتى هي فيها جلبانه والبطاطا و4 ديال البيضات. وغندير كاس ديال الكريمه السائله في كل وحده منهم. عندي الفرماج درت انا داك الفرماج مخلط باش يقولوا ليه فيه الموتزاريلا والتشادر. تقدروا ديروا الموتزاريلا، تقدروا ديروا اي نوع ديال الفرماج كيعجبكم. الملحه شويه ديال الثومه داك الزعتر. هنا البنات كنت صحابي واش كنت نفيلم وانا ما كنتش نفيلمي. هنا درت لي زيبيناغ البيض والكريمه السائله. هنا غنزيد عليها ديك الثومه غبره البزار داك الزعتر الملحه. غادي نخلط ديجا هذا حتى هو خلطته. المهم كنعتذر بزاف البنات صحابني واش كنت كنفيلمي. هذا حتى هو درت فيه البطاطا ودرت جوج البانه درت فيه البيض وديك الكريمه السائله الكاس ديال الكريمه السائله. هذا حتى هو غنخلطو نفس الاخر. بالنسبه للاخر درت فيه ديال الخضره الاخرى درت فيه غير البزار والملحه. الدراري ما تيبغيوش ليا المذاق ديال الزعتر والمذاق ديال الثومه قالك لا ما بغاوش. نخلطهم بجوج بحال هكذا تيوليو بحال هكذا البنات. هنا قبت ديك البصله اللي شحرت قسمتها على هادو بجوج درت نصها تما ونصها تما. هنا غنخوي هاد الخليط ديال لي زيبيناغ. هنا بالنسبه للفرماج البنات تقدروا ديروا الفرماج من التحت عاد تخويو هاد الخليط وديروا غير شويش من الفوق كي غندير في الثانيه. تقدروا ديروه كله الفوق كي درت انايا بهادي. درت الفرماج كله من الفوق. هنا بالنسبه للفرماج درت الموتزاريلا ودرت التشادر. تقدروا ديروا اي نوع ديال الفرماج كيعجبكم. عاد درت مطيشه دابا من الفوق. هنا تندير هذاك الكاشير قطعته بهذا الشكل. تقدروا البنات تقطعوا الكاشير حتى هو كرويات مربعات صغيورين وتخلطوه مع الخليط من الاول. هادشي اللي بغيتو ديروه من الفوق.
فهذه هي عندي الفرماج هو الاول، عاد نخوي الخليط من الفوق. هنا درت الفرماج كتير، الكميه الفرماج البنات تبقى نتوما اللي كتحكموا فيها، شوفوا نتوما شحال كتبغيو. كاين الناس اللي مكيعجبهمش الفرماج كتير يقدروا يديروا غير شويه. بغيت نخوي هذيك الخلطه ديالي كامله. درت واحد شويه ديال الفرماج من الفوق، شويه ماشي بحال الاولى. انا هنا ديجا درتو لتحت، وغندير من الفوق هذاك الكشار. كنضغط شويه على الكشار باش يدخل في الخليط واحد شويه باش يجي لاصق. صافي كندخلهم للفران البنات حتى تيطيبوا. ملي كيطيبوا كنقلبهم بحال الشكل ديال الكيك، كنقلب بالموس كنشوف الداخل ديالو. البيض خصو يكون متماسك تماما. هذا هو الشكل ديالهم ملي يخرجوا من الفران. دابا شفتوا البنات كي تيجيو، تيجيو زوينين البنات، المذاق ديالهم رائع. هذا هو الشكل ديال الوصفه ديالنا اليوم. كنتمنى تعجبكم وديروا لي لايك، سبسكرايبي في القناه الا كنتو جداد باش يوصلكم الجديد. شكرا على الدعم والتواصل ديالكم. هذه ديال الزبينه قطعت منها باش كتجي من الداخل ديالها كذلك ناشفه، تنشف من الداخل. شتي البنات، يلا البنات تهلاو ليا في راسكم، خليكم في رعايه الله، والسلام عليكم.